محتاج شي؟ شو لازم احتاج شي؟ يلا اجي لغرفتي. مو هيجي بس يعني عبالي اليوم هم تبقى محنين غير؟ ما لك علاقة بأحد، عليك بنفسك وبس، ولما اكون هنا لا تجيبي لي سيرة احد. اي تمام، لا تصير عصبي. تريد اسوي لك شاي او اكيد بين ما تبدل؟ انت ليش تحكين هيك؟ انا مو بن عمك ترى، انا رجلك. اي يعني شو اسوي؟ لا تسوين شيء، لا تجادليني، انا دماغي قافل اليوم، خلص. اي بس انا ما حكيت شيء ترى. شي فض هسه هاي عاد، قومي سوي شاي، سوي اكل، شو تريدين تسوين سوي، قومي. قومي. تفضل.